ما كانش معايا 50,000 جنيه أسافر دولة عربية فسافرت أوروبا ب20,000 جنيه. طب أنا ليه بقول كده عشان الناس اللي بتسأل سفر أوروبا بيكلف كام. القصة ببساطة إزاي مش بكام، يعني في شروط لو وفرتها هتسافر بأقل تكلفة. وأسهل طرق السفر هي السياحة والدراسة، وطبعا السياحة ده هنتكلم عليها لبتوع إيجيبت، والدراسة ده هنتكلم عليها لبتوع مصر. طب بالنسبة لموضوع السياحة، لو انت من ايجيبت وعايز تطلع تتفسح في اوروبا، عندك ليتوانيا 98% من اللي بيقدموا على فيزا سياحة في ليتوانيا بيقبلوا. والدولة الاسهل اللي تبع اوروبا بس مش تبع الشنجن في السياحة بلغاريا. نتكلم بقى دلوقتي على الدراسة. طبعا اشهر دولة للسفر دراسة هي المانيا، بس بتحتاج حاجة اسمها بلوكد اكاونت 11,000 يورو، ففكك منها. خلينا دلوقتي في بولندا متوسط الدراسة فيها في السنة 2000 يورو. ومش لازم يكونوا في حساب مغلق ولا لازم تدفعهم، لو اي حد حطهم في حسابك في مصر وترجعهم له تاني بعد ما تاخد الفيزا عادي جدا. طيب بالنسبه لفيزا الدراسه واقفه على جزئين، جزء اسمه قبول الجامعه وجزء اسمه الفيزا من السفاره. خلينا في قبول الجامعه الاول. في موقع اسمه study.gov.bl، ده هتدخل تلاقي عليه كل الجامعات اللي في بولندا وتكلفتها وازاي تقدم فيها على النت بشهاده الثانويه وتاخد قبول ان شاء الله. ولو علقت على نطق الانجليزي انت عيل مش سالك، مش هتسافر، خلي بالك. طبعا انت خلصت القبول في الجامعه والدراسه بالانجليزي، مش هيشترطوا عليك لغه، هيبقى واقف عندك نقطه انك تقدم على الفيزا. هتروح على السفاره. مقابله السفاره بالنسبه لفيزا الدراسه في بولندا من اسهل الدول في اوروبا، لان هم مش بيعوزوا ان الفلوس تكون في حساب مغلق. عادي ممكن اي حد في مصر يحط لك الفلوس في حسابك، بعد ما تاخد الفيزا يسحبها تاني. وبالمناسبه اشهر انواع الدراسه هنا في بولندا هي الهندسه، وبتكلف 2000 يورو بس في السنه، وده ارخص من جامعات كتير في مصر. طبعا مش شرط انك عشان تدرس في بولندا تكون بتتكلم بولندي، انت عادي ممكن تدرس باللغه الانجليزيه، والشهاده بتاعت الثانويه بتاعتك دي معتمده انك انت بتتكلم انجليزي. هتيجي هنا لو لقيوك ضعيف بتاخد كورسات والموضوع بيمشي. وبالنسبه للدول اللي هي تبع الاتحاد الاوروبي بس مش تبع دول الشنجن زي بلغاريا وقبرص وكده، فيزتها اسهل واسهل برضه، هنتكلم عنها في الفيديو الجاي. السلام عليكم.